الا درتوا البطاطا والدجاج بهذه الطريقة اللي غادي نوريكم، غادي تبقاو تحماقوا عليه. اول حاجة جبت البطاطا، غسلتها مزيان، قشرتها وقطعتها دوائر كيف ما كتشوفوا. جبت الدجاج اللي غادي نستعملو. بالنسبة للتوابل، التحميره، درت كذلك الثوم، تقدروا ديروا فص تاع الثوم ولا بودره ديال الثوم. المهم بالنسبة للتوابل غادي نكتبهم لكم، ها هما غادي نكتبهم لكم باش تكونوا عارفينهم كاملين، حيت انا شي مخطط كنسجل ونخاف ننسى لكم شي مكون ولا شي حاجه. المهم راني كتبتهم لكم. وكيف ما شفتوا خلطت بالزيت، صافي جبت هكا الصينيه، دهنتها غير بالزيت، ما غادي ندير لا الومنيوم لا والو، حيت راهم يقولوا الالومنيوم ماشي صحي، فانا راني وليت كنتجنبو. ولاحظت واحد الملاحظه، فاش كندير الالومنيوم الدجاج كياخذ بزاف ديال الوقت باش كيطيب. فاش كنخليها كنديرو في الفران ونخليها كيطيب، عرفتو كيطيب بواحد السرعه، غير واش ينقصوا البوطه وتبقاو تشوفوا هكا كل شوية كديروا بحال مثلا موس باش تشوفوا واش الدجاج طاب والبطاطا طابت. صافي ها نتوما كتحطوها تخدموها، عرفتو راها روعه روعه، المذاق ما نعاودش ليكم.